حان وقت التميز. التميز في يومك بكل تفاصيله. أولها عطرك. ونحن في ليلي جاليري نضمن لك التميز. وصلنا من المملكة المتحدة إلى بغداد لننقل التجربة الملكية في العطور. مجموعتنا في العطور تشمل على عطور النيش المتخصصة، عطور العلامات التجارية، ومجموعات الهدايا. أكثر من 700 منتج وقطع ذات الإصدار المحدود تمنحك تجارب عطرية مختلفة لتعيشي لحظات التميز. إنها فقط في ليلي جاليري.